السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. قصة اليوم من الولايات المتحدة الأمريكية، تحديدا من مدينة جاكسونفيل بولاية فلوريدا، وهي المدينة اللي جرت فيها أحداث القصة. القصة عن شخص اسمه مايكل هيم، من مواليد عام 1967. نشأ مايكل بمدينة جاكسونفيل، وبالعشرينات من عمره اشتغل بشركة لتوريد مواد البناء، وهالشركة ملك لعمته إيفان. ومع مرور الوقت صارت عمته تعتمد عليه أكتر، وسلمته إدارة الشركة. بالشركة كان في محاسبة اسمها باني، وصار في إعجاب متبادل بينها وبين مايكل، وبمرور الوقت صار في علاقة عاطفية بيناتهم، وقرروا أنهم يتزوجوا بعام 1987. وبعام 1989 بعد سنتين من زواجهم أنجبوا طفل سموه إيرون. ببداية زواجهم كانت حياة مايكل وباني مستقرة، بس هالاستقرار ما استمر، وبدأت تظهر المشاكل بينهم. شو سبب هالمشاكل؟ حسب إيفان عمة مايكل، واللي كانت على تواصل مباشر مع الاثنين، كان مايكل دائما يسيء لزوجته باني، وهالشي كان يصير أحيانا قدام باقي الموظفين بالشركة. مو بس هيك، وصل لمرحلة إنه بمرة من المرات ضربها. هاد غير المشاكل اليومية اللي كانت تصير بالبيت. كرهت باني زوجها وكرهت الحياة معه، وبدت تخطط لأنها تنفصل عنه وتترك البيت. عملت حساب بالبنك باسمها بدون ما يعرف عنه مايكل، وبدت تجمع فيه فلوس لحتى تقدر تشتري شقة تنتقل عليها. بس لسوء حظها اكتشف مايكل بالصدفة الموضوع وجن جنونه. ما كان طالع بإيد باني إلا أنها تلغي الحساب لحتى تعدي القصة على خير، بس بنفس الوقت ما تخلت عن مخططاتها بأنها تنفصل عن مايكل. وبالنسبة للفلوس صارت تجمعهم مع إحدى صديقاتها، وبعد فترة لما صار معها مبلغ كافي دفعت عربون لشقة وبدأت تجهزها لحتى تنتقل عليها. وبما أنها كانت مقررة أنها تاخد ابنها ليعيش معها، نقلته على روضة قريبة من الشقة الجديدة. ما كان حدا بيعرف بمخطط باني، لا زوجها ولا أهلها. ما كانت مخبرة إلا شخص واحد بس، واللي هي إيفان صاحبة الشركة. صح أنها عمة مايكل، بس كانت بتوثق فيها لأنها كانت شايفة كيف عم يعاملها مايكل، وكانت متعاطفة معها بشكل كبير. خبرتها أنها دفعت عربون لشقة، بس ما خبرتها إمتى بالضبط رح تنتقل عليها. بقيت الأمور بين مايكل وباني على حالها لغاية تاريخ 6 يناير من عام 1993. شو صار بهاليوم؟ مثل أي يوم عادي رجعت باني من الشغل على البيت، بس بهاليوم بالتحديد كان لازم تطلع من البيت مرة تانية لأنه كان في موعد بيتعلق بالشغل بينها وبين إيفان على الساعة 8 المساء. لما صار الموعد اتصلت باني بإيفان واعتذرت منها وقالت لها أنا آسفة، ما رح أقدر أجي على الموعد اليوم. كان واضح من صوت باني إنها عم تبكي، فسألتها إيفان صاير معك شي؟ جاوبتها دخلنا أنا ومايكل بنقاش، ومثل العادة تحول هالنقاش لمشكلة. بكرة بشوفك بالشغل وبنحكي. بس اللي صار تاني يوم وعلى غير العادة إنه لا باني ولا حتى زوجها مايكل إجوا على الشغل. اتصلت فيهم إيفان على البيت ورد عليها مايكل، اعتذر منها وقالها إنه ما رح يجي اليوم لأنه مريض. ولما سألته عن باني قالها ما بعرف، صار في مشكلة كبيرة بيني وبينها مبارح وزعلت وتركت البيت، وما عندي أي فكرة وين راحت. فكرت إيفان إنه أكيد باني راحت على شقتها الجديدة، بس بنفس اليوم صار شي خلى هالاحتمال يتلاشى تماما. شو صار؟ عمال النظافة عثروا على حقيبة باني بحاوية قمامة بجانب مطار جاكسونفيل، وبداخل الحقيبة كانت بطاقتها الشخصية وبطاقتها الائتمانية وشوية فلوس. وتم العثور على سيارتها بمواقف سيارات المطار. بدت التحقيقات بقضية اختفاء باني. أول شي لاحظوه المحققين إنه مقعد سائق السيارة مجهز بطريقة يقعد فيها شخص حجمه أكبر بكتير من حجم باني، وهالشي معناه إنه مو هي آخر حدا ركب السيارة. والشي التاني اللي لاحظوه وجود آثار لحذاء رياضي، وحسب الخبراء إنه هالآثار كاملة، وهالشي معناه إنها بتعود لآخر شخص ركب السيارة. الشي الملفت للنظر
إنه هالآثار متطابقة تماما مع أحد أحذية مايكل زوج باني، لهيك بدأت الشبهات تدور حوله. أنكر مايكل إنه بيعرف أي شيء، وأصر إنه صار في مشاجرة بينه وبين باني وتركت البيت وما بيعرف وين راحت، اللي خلى الشبهات تزيد حول مايكل. شهادة غير متوقعة من آخر حدا ممكن تتوقعه إنه يشهد، إيرون ابن مايكل وباني، اللي كان عمره بوقتها 3 سنين ونص بس. Did you ever see your mommy sad? Was she okay or was she hurt? رتبوا له المحققين جلسة مع أخصائيين بعلم النفس للأطفال، وخلال هالجلسة سألوه أسئلة عن أمه، وهيك كان جوابه. Yes. How did she get hurt? They pushed her down and shot her down. هل أصيبت والدتك بأذى؟ نعم. كيف أصيبت؟ دفعها أبي للأسفل وأطلق عليها الرصاص. ما قال إيرون هالكلام مرة واحدة بس، كرره أكتر من مرة، وبكل مرة كان يقول تفاصيل جديدة. من الأشياء اللي قالها: قتل أبي أمي، ثم ألقى بحقيبتها في مكان مختلف، في مكان ما بالقرب من منزلنا، في صندوق القمامة، ثم دفن أمي. ذهبت مع والدي لإلقاء المسدس. عندما أصيبت أمي بالرصاص كنت في غرفة المعيشة أنظر من النافذة، وكنت أقف على أطراف أصابعي. أخذ أبي حقيبة أمي معه في السيارة. كنت في المقعد الأمامي في مقعد سيارتي. انقسم أقرباء العائلة قسمين. القسم الأول كانوا مقتنعين إنه كلام الطفل إيرون صحيح، وإنه مايكل قتل باني. اللي كانوا مقتنعين بهالشي هن إيفان عمة مايكل وليز أخت باني، واللي عاش عندها الطفل بالفترة اللي بعد اختفاء أمه. أما القسم الثاني فكانوا شايفين العكس، مثل أبو باني وأمها. كانوا مقتنعين إنه مايكل ما له علاقة باختفاء بنتهم، وإنه هي تركت البيت وهربت. وبالنسبة لكلام الطفل إيرون، فبيقول السيد روبرت والد باني إنه هالكلام مجرد خيالات طفل صغير، خصوصا إنه هالطفل قال أشياء ثبت إنها غير صحيحة. من الأشياء اللي قالها مثلا سيارة أمي في البحيرة، رغم إنه السيارة لقوها بمواقف سيارات المطار. أما عن أثر الحذاء بسيارة باني، فبيقول السيد روبرت: بسيارة زوجتي أكيد في أثر لحذائي، بس هالشي ما بيعني إني أذيتها. يمكن كانوا والد باني ووالدتها عم يدافعوا عن مايكل لأنه الرافضين يفكروا باحتمال إنه بنتهم انقتلت، وبدهم يقنعوا حالهم إنها هربت ولساتها عايشة. بالنهاية تسكر ملف التحقيق بالقضية، وما تمت إدانة مايكل بسبب عدم كفاية الأدلة ضده. بعد ما أغلق ملف القضية، ترك مايكل ولاية فلوريدا وانتقل ليعيش بولاية نورث كارولاينا. أما ابنه إيرون فبقي بولاية فلوريدا، وتم تبنيه من قبل إحدى العائلات. ورغم أنه هالعائلة كانوا يعاملوه أحسن معاملة، إلا أنه طفولته كانت صعبة. كان كل ما يمسك ورقة وقلم يرسم أمه وهي عم تنصاب برصاصة ببطنها. كان يخاف لدرجة أنه كان يخبي حجار تحت المخدة لحتى يدافع عن حاله إذا إجا أبوه يقتله بنص الليل. وكل ما شاف مجرفة كان يمسكها ويحاول يحفر الأرض على أمل أنه يلاقي أمه. مرت الأيام والشهور وسنين، وكبر إيرون وصار شاب، وما نسي الشي اللي شافه لما كان صغير. كان حاطط بباله أنه لازم يرجع يعيش ببيت الطفولة اللي صارت فيه الجريمة، لعل وعسى بيقدر يوصل لحل للغز. وفعلا رفع دعوى قضائية ضد أبوه مايكل، وقدر يربح ملكية البيت وانتقل ليعيش فيه. بحث بالبيت عن أشياء ممكن تفيده، بس ما لقى شيء. حفر بعدة أماكن بحديقة البيت على أمل أنه يعرف المكان اللي اندفنت فيه أمه، بس كمان ما وصل لنتيجة. آخر شي وبالصدفة قدر يلاقي الشي اللي كان عم يدور عليه. بتاريخ 14 ديسمبر من عام 2014 كان إيرون عم يعمل ترميم للمسبح بحديقة البيت، وكان عم يكسر بلاطة خرسانية بجانب المسبح لحتى يوصل للتمديدات. وفجأة لقى تحت البلاطة جسم غريب. للوهلة الأولى فكر جوزة هند قديمة، ولما دقق شوي اكتشف إنه ماسك بإيده بقايا جمجمة بشرية. مباشرة اتصل بالشرطة، وبعد فحص الحمض النووي لهالجمجمة
تبين إنها لأمه باني اللي اختفت قبل 21 سنة. تم إلقاء القبض على مايكل أخيراً، وتخلص إيرون من مخاوفه اللي رافقته طوال سنين حياته، بس للأسف فرحته ما استمرت لوقت طويل. تم إطلاق سراح مايكل بكفالة خلال فترة المحاكمة، وخلال هالفترة تحديداً بعام 2016 تقابل إيرون مع أبوه بالصدفة بأحد المطاعم. هالموقف كان جداً صعب، خصوصاً بالنسبة لإيرون اللي كان أصلاً عم يعاني من خوف من أبوه. فكيف لما صارت مسألة سجن مايكل مسألة وقت وما عاد عنده شي يخسره؟ بيقول إيرون بإحدى جلسات المحاكمة بعد هالموقف: أود أن أطلب أن يحصل مايكل على حكم يضمن أنه لا داعي للقلق بشأن الخوف منه مرة أخرى. الأهم من ذلك، لا أريد أن أضطر للقلق بشأن إلحاق الأذى بي أو بأي من أفراد عائلتي. أريد أن أكون في مأمن منه، والطريقة الوحيدة لتحقيق ذلك هي أن يقضي ما تبقى من حياته وراء القضبان. وفعلا هذا اللي صار. بعام 2019 بعد محاكمة استمرت ل5 سنين حكم على مايكل هين بالسجن مدى الحياة مع عدم إمكانية إطلاق السراح المشروط. برأيكم هالحكم مناسب ولا لا؟ اكتبوا لنا رأيكم بالتعليقات، ولايك للفيديو لحتى يظهر بالمقترحات لأكبر عدد ممكن من المشاهدين. هاد كان كل شي لليوم، شكرا على المتابعة. سلام.